على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله. على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل. سبحان الله. على الكبر إسماعيل وإسحاق. الله. إن ربي لسميع الدعاء. الله. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. الله. سبحان الله. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. الله. الله. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى.
الله. الله. ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى. سبحان الله. الله. ولسوف يعطيك ربك فترضى. لم يجدك يتيما فآوى. الله. سبحان الله. ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. الله. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. الله. وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.